السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد وأخبار جديدة على قناة أنا سبور. في هذا الفيديو غنهضروا على خبرين مهمين جدا. الأول عنده علاقة بمباريات ربع نهائي دوري الأبطال، واللي تضم ثلاثة ديال المحترفين المغاربة: أشرف حكيمي وعبد القادر إبراهيم دياز ونصير مزراوي. غنستغلوا الفرصة وغنعطيو واحد التحليل بسيط لكل مباراة، وكذلك نحاولوا نتوقعوا المتأهلين. والخبر الثاني عنده علاقة بلبؤة الأطلس، اللي تتفصلهم فقط مباراة واحدة ويدخلوا للتاريخ من أوسع الأبواب. وغنختموا بمشاهدة ردة فعل المحللين التونسيين على الانتقال المحتمل لعز الدين أناحي للدوري السعودي. على بركة الله، نبدأ بالخبر الأول. العالم الرياضي تستعد هذا المساء لمشاهدة أغلى وأعرق تظاهرة كروية للأندية في أوروبا. تنهضر هنا على أعلى مستوى لكرة القدم. الأمر يتعلق بدوري أبطال أوروبا تشامبيونز ليج. فبعدما أسفرت قرعة الروبو على مواجهات نارية وهشكوكية من الطراز الرفيع، غتقام اليوم أولى المباريات. تتعلق الأمر بالفريق البافاري بايرن ميونخ ضد المدفعجية فريق الأرسنال. الفريق البافاري تيمر من فترة سيئة ومن مرحلة فراغ، وماشي في أحسن الأحوال من بعد ما خسر رهان الدوري الألماني. هذا الفريق تيضم لاعبنا الدولي المغربي نصير مزراوي، اللي حتى هو ما تيمرش من فترة جيدة بسبب توالي الإصابات. ولكن وتنسطر على ولكن الفريق البافاري من الفرق اللي ما تتبقى فاهم فيهم والو، بحيث أنه يقدر يلعب مباراة ويخسر بنتيجة كبيرة، ويجي للمباراة القادمة ويفوز بكل سهولة بحصة كبيرة، خصوصا إذا تعلق الأمر بدوري الأبطال. بالنسبة للأرسنال فهو سيمر من فترة ذهبية رفقة المدرب أرتيتا، اللي تيبصموا على موسم كروي ممتاز، بحيث أنهم تيتصدروا الدوري الإنجليزي الممتاز على حسب كل من ليفربول والمان سيتي. هذه المباراة صعيب يكون التكهن بشكون غيتأهل فيها، ولكن أنا تنتوقع غيكون تأهل تاريخي للمدفعجية أرسنال. والمباراة الثانية وهي ريال مدريد ضد مانشستر سيتي، والتي ستلعب في نفس التوقيت، واللي تعتبر نهائي قبل الأوان، واللي في نظري المتأهل فيها هو من سيفوز بدوري الأبطال. الفريقين واجدين وبحالة جيدة. السيتي فريق أصبح غني عن التعريف رفقة الداهية بيب غوارديولا والطريقة التي يلعب بها واللي يعتمد عليها، وباختصار وهي الضغط ثم الضغط، وتكرار المحاولات للتهديف بواسطة كل الإمكانيات، والاعتماد على استغلال نقاط ضعف الفريق الآخر. ولكن ما يعاب على هذه الخطة وهي أنها تتخلي مساحات في الظهر، واللي الخصوم الصراع في المرتدات يقدروا يستغلوها. بينما فريق ريال مدريد اللي حسم بشكل كبير صراع اللقب في لا ليغا، فهذا الموسم تتحس به متكامل وواجد أكثر من الموسم الماضي، وذلك بعدما أتى كل من الصغير الناضج الإنجليزي بيلينغهام، اللي شكل واحد الفارق كبير على رقعة الميدان، لا في الأهداف ولا في التمريرات الحاسمة. وكذلك قدوم فخرنا العربي المغربي إبراهيم عبد القادر دياز من الميلان الإيطالي، واللي سجل هدف اللي مرشح يكون أحسن هدف دوري الأبطال ضد لايبتيش. ورغم الإصابات والغيابات في الفريق ما تأثرش الأداء نهائيا، وهذه هي قوة الميرينغي. بالنسبة لي ما خايفش على مدريد كثر من اللي خايف على المدرب أنشيلوتي، اللي عودنا أنه تيدخل خايف كثر من اللازم ضد الخصوم اللي تستحوذ على الكرة. وأحسن هدية تقدر تقدمها للفريق اللي تستحوذ على الكرة هي تخلي ليها الحرية في التدرج بالكرة وما تمرش عليها الضغط، فأنت بهذه الطريقة تتسهل عليها الثلثين ديال الخدمة. منطقيا السيتي عندها أفضلية العودة على الميدان ديالها، ولكن أنا تنتوقع تأهل ريال مدريد، لأنه صعيب فرقة تقدر تخرج مدريد موسمين متتابعين. بالنسبة لمباريات الغد تشهد عودة البلوغرانا فريق برشلونة إلى الأدوار المتقدمة من دوري الأبطال ضد باريس سان جيرمان الباحث عن أول لقب له في دوري الأبطال. فبعد غياب طويل فريق برشلونة رفقة مدربه تشافي ترجع لأجواء دوري الأبطال بتحدي كبير رغم صعوبة المهمة. فالفريق مر هذا العام بتخبطات كبيرة خلاته يفقد تقريبا الصراع على اللقب، واللي خلات المدرب الشاب تشافي يعلن المغادرة ديالو نهاية الموسم. الفريق تنتظره مهمة صعبة، لكن ما يشفع للفريق تجربته وخبرته وتاريخه في هذه المسابقة، وكذلك الصحوة في النتائج اللي عرفها الفريق في المباريات الأخيرة. بينما الفريق الباريزي رفقة لاعبنا المخضرم الدولي المغربي الظهير الأيمن أشرف حكيمي تيقوم بعمل جيد رفقة المدرب إنريكي، اللي قدر يوجد فريق رغم مغادرة أغلب النجوم وأبرزهم ليونيل ميسي وسيرجيو راموس، ورغم كذلك الخلاف الحالي اللي كاين بين مبابي والنادي. وأنا
تنتوقع مرور باريس سان جيرمان لسبب واحد فقط، وهو أنه البارسا فاش تتلاقى مع فرقة عندها وسط ميدان قوي الفرقة تتلف وتتنهار. وبالنسبة للمباراة الأخيرة بين دورتموند وأتلتيكو مدريد، فلو كان سولتي كل فرقة على حدة على شنو الفريق اللي تمنيتي تجي معاه في القرعة، فأكيد غيختاروا بعضياتهم. مباراة صراحة غتكون صعيبة للطرفين وغتحسم بجزئيات بسيطة، ولكن أتلتيكو مدريد رفقة سيميوني تيعرفوا يلعبوا هذا النوع ديال المباريات، لهذا أتوقع تأهل أتلتيكو مدريد لنصف النهائي. ما تنساوش تشاركونا حتى نتوما بالتوقعات ديالكم لمباريات دوري الأبطال لتحت في التعاليق. والحاجة اللي تنتمناوها حنا كمشجعين للمحترفين المغاربة وهي حصول نهائي دوري أبطال تاريخي بنكهة مغربية يجمع لاعبين مغربيين يلعبوا ضد بعضياتهم، وبهذا نضمن فوز نجم مغربي بذات الأذنين ويضاف للائحة اللاعبين الفائزين بها. بالنسبة للخبر الثاني وهو متعلق باللبؤات ديالنا، فاليوم غيلعبوا مباراة مهمة ومفصلية ضد المنتخب الزامبي للتأهل إلى الألعاب الأولمبية في باريس. المنتخب النسوي عنده امتياز الفوز في مباراة الذهاب ب2-1. نتمنى تكمل الفرحة ويتحقق تأهل تاريخي، وبهذا غتكون مواصلة النهضة لكرة القدم النسوية على المستوى القاري وكذلك المستوى العالمي. وأخيرا، علق الإعلام التونسي على احتمالية انتقال اللاعب المغربي عز الدين أناحي إلى الدوري السعودي، وقالوا بأن السعودية ولات وجهة لا تقاوم، كذلك بالنسبة للاعبين الصغار في السن، وذلك بسبب العروض الخرافية والمبالغ المالية الكبيرة التي تقدم لهم. لنستمع ونشاهد. أناحي هل ممكن في السن هذايا معناها 23 في 23 سنة ينتقل للعربية السعودية؟ خيار صائب حسب رأيك واجدي؟ عادي يا خويا، إغراءات بالجملة في السعودية. الحقيقة تخلي نجوم العالم الكل يمشيوا للسعودية، بما في ذلك عز الدين أناحي. بلا ما تنساناش عايش خويا، كان جاك عقد في السعودية ما تنساناش، ها ما تنساناش وكا هو. اي واس انت باش تهز الناس كل يا خويا، انت قبلنا هو افضل باش نحطك انا في الاطار في الوام السالير انويل الجرايه السنويه لعز الدين أناحي 4.15 يعني 4.15 مليون اورو سنويا نت 4 مليون اورو اكثر شوي، اللي هو محترم جدا، يعني تقريبا عنده 350 الف اورو شهرين. في السعوديه دوما تنجم تضربهم في الاربعه بالضبط. قولوا له استاذ تاخذ في الاربعه انت يجي نعطيوك 20 اكثر. تصوروا باش يغموه في من الاول. شوف هاك العام فما ملاعبي في تشيلسي برازيلي اسمه اوسكار، اللي مشى للصين 2016، هو 91 مولود وعمره 25 سنه. من تشيلسي عمل لك هكايا، قام صبح مشى صح في الصين، داروا عليه اول عطاء 25 سنه، داروا عليه الناس الكل يودي شبيك تلعب في تشيلسي انت، معناها قالوا له اون سوبر فورم وقت، معناها في اوج العطاء كما قلت انت. ايش قال لهم مين؟ قال لهم خويا انا عشت فقير، قال لهم انا عشت فقير، نعرف معناها الفقر، وباش نمشي ناخذ برشا فلوس، والحاجات اللي باش يوفروا له الفلوس مش نلقاها من حياتي الكل. اختيار ستان شوا. هذاك اليوم الحقيقه الباب نتاع السعوديه تحل ومش باش يسكر، والسعوديه توا البطوله نتاع السعوديه قادره تجيب، وتشوف شكون يلعب في السعوديه، معناها قاعده السعوديه والنوادي نتاع السعوديه تفك في اكبر لاعبين في اوروبا لاكبر النوادي الاوروبيه. ما راهو فما امين، راهو فما لاعبين صح وسنه في السعوديه، راهو كانوا بصحوا في البرسا وفي في جامعات كبار، معناها صحيح. يسالوهم قال لهم خويا كل شيء متوفر في السعوديه. اوسكار اكزومبل باهي برشا، خاطر اوسكار كان ياخذ فيه فلوس محترمه جدا في تشيلسي الانجليزي. نعطيك اكزومبل اخر انا كوليبالي قال ما عندي عائله صحيح. ما عندي عائله، نمشي الهلال ما نمشيش من تشيلسي، هو مشى للهلال كيف كان ياخذ فيه يظهر لي مبلغ ما نعرفش 6-7 مليون اورو حاجه هكا سنويا. في السعوديه فوق ال20 يعني. فما حاجات امين تبدلت، نجمش تعرف شو تبدلت. فما قبل عرض وطلب، وفما عروض، وفما ديزوفر، لكن مش كيما تو كيما قلت انت، الراجل ياخذ في 4 مليون دولار 4 مليون دولار، تجيه اليوم عرض من السعوديه ب 20 و30، صدقني باش تكون اكثر من 20. بخلاف الهدايا والعقود ممكن للترويج لصوره السعوديه كما صار مع عديد اللاعبين، تفاصيل وبنود في العقد. وفي الأخير أود أن أكون السباق لتهنئتكم. عيد مبارك سعيد، أهله الله عليكم باليمن والبركات والفرحة والسرور ودوام الصحة والعافية، وكل عام وأنتم بخير. ما تنسوش تدعموا القناة بالاشتراك والضغط على زر الإعجاب إلى عجبكم المحتوى اللي سنقدم، وتشاركوا مع الأصدقاء ديالكم. وإلى اللقاء إلى الفيديو القادم إن شاء الله.